السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في درس جديد. اليوم غادي نشوفو شنو هو لو جورنال. نتوما بزاف اللي طلبتو مني باش ندير كور خاص على لو جورنال. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفو شنو هي لا ديفينيسيون ديال لو جورنال، شنو هما لي ديفيرون بريزونطاسيون ديال لو جورنال، وغادي نشوفو واحد لابليكاسيون باش نفهمو مزيان كيفاش كنديرو لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون كونطابل في لو جورنال. Donc le journal est un document légal où doivent être enregistrés par ordre chronologique, semblant narrature, les opérations de l'entreprise décrites dans les pièces justificatives, factures, chèques, bons de caisse, etc. Donc le journal هو واحد لو دوكيمون ليغال. دونك نسطرو على ليغال بمعنى انه مفروض على الشركه ديرو بقوه القانون. هاد لو جورنال كنسجلو فيه لي زوبيراسيون كوميرسيال لي فينونسيير ديال لونتربريز par ordre chronologique semblant narrature. par ordre chronologique بمعنى انه خصنا نحترمو التسلسل الزمني. يعني ما نقدرش نسجل مثلا واحد لوبيراسيون ديال لو موا جونفيي ديال يناير، لو موا جونفيي، ومن بعد منها نسجل واحد لوبيراسيون تاع لو موا 12 تاع العام اللي فايت. لا، كيخصني نحترم التسلسل الزمني. سومبلون نيغاتور بمعنى ما خصنيش يعني ندير البلونكو مثلا، الا درت شي خطا ندير البلونكو وندوز ونقول راه ما كاين باس. لا، اولا مثلا نضرب عليها بالستيلو ونقول زيد ما كاين باس، ولا ندير شي اوبيراسيون خاطئه ونقول غير نخليها ماشي مشكل. لا، ما كيخصش يكون حتى شي خطا. كل اوبيراسيون كيخصها تسجل مزيان بحيث ما يكون فيها حتى شي خطا. دونك هاد لي زوبيراسيون كونطابل ولا لي زوبيراسيون اللي كنسجلو في لو جورنال منين كنجيبوهم لي بيس جوستيفيكاتيف. دونك نوريكم كيفاش كتكون المساله. اول شيء مثلا لونتربريز مثلا باعت واحد السلعه كيف ما كانت، غادي تبيعها وغادي تسجل لا فاكتور. دونك هذاك اللي شرا من عندها غادي ياخذ السلعه وياخذ الفاكتوره. لونتربريز غتشد هذيك الفاكتوره، لا فاكتور كتكون فيها يعني لو مونطون ديال السلعه، شنو هي لا ناتور ديال السلعه، وباش مثلا تخلصات واش بشيك ولا اسبيس الى اخره. دونك هاد لي زونفورماسيون كاملين هما اللي كناخذوهم وكنعاودو نسجلوهم في لو جورنال. دونك كيفاش كيكون لو جورنال؟ دونك pour chaque opération، كل اوبيراسيون لو جورنال دوا مونسيوني لا دات بمعنى تاريخ ديال لوبيراسيون، لو كود et l'intitulé le code et l'intitulé des comptes débités, le code et l'intitulé des comptes crédités, les montants بمعنى الثمن بشحال باش بعنا هاد السلعه هادي ولا بشحال باش شريناها الى اخره. هذا غير مثال. وكنسجلوا من بعد لو ليبيلي دو لوبيراسيون et la référence de la pièce justificative. يعني كنسجلوا طبيعه ديال هاد لوبيراسيون، يعني شنو هي هاد لوبيراسيون كنسجلوها باش هذاك اللي كيقرا هاد لو جورنال يعرف كل اوبيراسيون شنو هي، شنو كتعني، شنو درنا. مثلا بعنا، مثلا شرينا، مثلا درنا اصلاح لواحد المقر تاع الشركه الى اخره. وكنسجلوا معاها لا ريفيرونس ديال لا بيس جوستيفيكاتيف. كتعرفوا باللي كل فاكتور مثلا ولا شيك ولا هذا كتكون عنده واحد لو نيميرو خاص به. هذاك لو نيميرو كيتسجل حتى هو مع لو ليبيلي، باش لا قدر الله وقت ما وقع شي خطا مثلا ولا بغينا نديرو شي مراجعه، اون فوا كنشدو لو نيميرو ديال لو شيك كنمشيو كنقلبوا عليه ديريكتومون. بينما الا ما كناش درناه هنا غادي يكون مشكل، غادي خصنا نقلبوا كاع لي شيك اللي عندنا باش نشوفوا فينا هو هذا اللي كنقلبوا عليه بالضبط الى اخره. دونك هذا هو علاش مهم نزيدو لا ريفيرونس ديال لا بيس جوستيفيكاتيف. نشوفوا لي بريزونطاسيون ديال لو جورنال. دونك عندنا دو بريزونطاسيون. لا بريزونطاسيون الاولى هي هذه، دونك هذه اللي كتعرفوا نتوما بزاف، كتكون على هذا الشكل. اولا كنسجلوا لا دات، لان شوفوا غادي نحترموا دابا كاع هاد الشروط اللي عندنا هنايا اللي هما لا دات، لو كود دو لانتيتولي اي لانتيتولي دي كونط، لي مونطون و لي ليبيلي الى اخره. دونك هنايا عندنا لا دات كنسجلوها هنا. هنايا على اليسار لا كولون اللي عندنا على اليسار كنسجلوا فيها لو كود دو كونط ديبيت ا ديبيتي، وهنا لانتيتولي ديال لو كونط. فوالا. من بعد هنا
bien sûr le montant à débiter. هنايا كنسجلوا le code du compte à créditer, l'intitulé ديالو و le montant ديالو. وفي التحت كنسجلوا le libellé ومعاه bien sûr la référence ديال la pièce justificative. La deuxième présentation هي هذه. donc عندنا على اليسار لا كولون اللي على اليسار عندنا كنسجلوا فيها le code du compte à débiter, من بعد le code du compte à créditer. هنايا la date ديال كل opération. كنسجلوا هنايا في الوسط l'intitulé ديال le compte à débiter, l'intitulé du compte à créditer. هنايا le libellé ديال كل اوبيراسيون. دونك كنهضروا على كل اوبيراسيون كنسجلوا لو ليبيري ولا ريفيرونس ديال لا بيس جوستيفيكاتيف. ومن بعد هنايا كنسجلوا لي مونطون ديبي و لي مونطون كريدي. هنايا selon le principe de la partie double au niveau du journal, le total débit doit être égal au total crédit. دونك راه لهاد لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل ديجا شرحناه في واحد لا فيديو. الا ما كنتوش كتعرفوه يمكن لكم ترجعوا لا فيديو اللي سميتها لو كونت اي لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. دونك غادي تفهموا مزيان شنو معنيت لا بارتي دوبل. دونك شنو هي لا بارتي دوبل اختصارا؟ لا بارتي دوبل ولا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل كيعني ان كل اوبيراسيون كتموفمونتي لينا، يعني كتحرك لينا واحد لو كونت في الديبي وواحد لو كونت في الكريدي بنفس لو مونطون. يعني في كل اوبيراسيون غادي نكونوا عندنا واحد لو كونت ديبي وواحد لو كونت كريدي وغادي يتموفمونطاو بنفس لو مونطون. هذاك غادي نشوفوا مثال دابا. دونك غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون. هنايا عندي l'entreprise Reda a réalisé pendant le mois de février les opérations suivantes. Donc عندنا le 2 février, retrait de la banque de 5000 dirhams pour alimenter la caisse, chèque numéro 25. Donc شنو درنا؟ l'entreprise مشات خرجات من لو كونت ديالها في لا بنك واحد 5000 درهم باش تحطها في لاكيس، لان لاكيس ربما انا لاكيس ما بقاوش فيها فلوس، دونك خصنا نحطو فلوس احتياط في لاكيس. دونك مشينا خدينا 5000 درهم من لا بنك وحطيناهم في لاكيس. باش خديناهم من لا بنك خديناهم بواحد الشيك ديال لونتربريز، وهاد الشيك النيميرو ديالو هو 25. دونك هذه هي لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الثانيه ديال لو 15 فيفري، achat d'un lot de marchandises، يعني لونتربريز شرات مارشانديز، واحد الكميه ديال المارشانديز شراتها ب 20000 درهم. 40% ديال هذا الثمن خلصاتو اون اسبيس، بمعنى فلوس كاش يعني من لاكيس، ولو غيست الباقي خلصاتو بشيك بونكير، يعني خلصاتو بالشيك. لا ريفيرونس ديال لو شيك هي سي 89، و لا ريفيرونس ديال لا فاكتور كامله ديال لوبيراسيون كامله ديال لا فاكتور هو ان لو نيميرو، يعني لو نيميرو 303. L'opération, la troisième opération, ديال le 20 février, vente de marchandises à 26 000 dirhams, 10 000 dirhams réglés en espèces et le reste à crédit. Facture numéro 29. Donc l'entreprise هاد المرة باعت لا مارشانديز، هذاك من باعت لا مارشانديز عطاها 10000 درهم اسبيس، والباقي عطاتو ليه كريدي، يعني مازال ما خلصوش ولكن مازال غادي يخلصوا من بعد. دونك باعت لونتربريز لا مارشانديز à crédit à hauteur de 16000 dirhams، يعني غادي نشدو 26000 درهم ونقصوا منها 10000 درهم اللي خلصها اون اسبيس، كتبقى 16000 درهم. هاد 16000 درهم عطاتو ليه ا كريدي، دونك يعني من بعد غادي يعاود يخلصها بالشروط اللي اتفقوا عليها من بعد. Donc le travail à faire, passer les opérations du mois de février au journal de l'entreprise Reda. Donc حنايا غادي نعتمدوا في لا بريزونطاسيون ديال لو جورنال على لا بريزونطاسيون الاولى اللي هي لا بريزونطاسيون اللي كنستعملوا بزاف في المدرسه. دونك سوليوشن l'opération الاولى ديال لو 2 février قلنا retrait de la banque pour alimenter la caisse. دونك منين جاونا الفلوس جاو من لا بنك، وفين مشاو لا كيس. دونك لا سورس de l'argent هي la banque.
دونك غادي نحطوها في لو كريدي، ولا ديستيناسيون ديال لارجون غادي تمشي لاكاس، بمعنى لاكاس غادي نموفمونتيوها في الديبي. داكوغ. دونك هنايا ديما نلاحظوا ديما كنسبقوا لي موفمون ديبي على لي موفمون كريدي. داكوغ. دونك فوالا، اولا هنا لو نيميرو ولا لو كود ديال لو كونت هو 51 61 اللي هو لو كود ديال لو كونت كاس. هنايا عندنا 51 41 اللي هو لو كود ديال لو كونت بنك. وهنايا في لو مونطون عندنا 5000 درهم. 5000 درهم يعني لاحظوا هذا هي لا برينسيپ ولا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. اوبيراسيون وحده حركت لينا واحد لو كونت في الديبي او كونت اخر في لو كريدي. الكونت اللي في الديبي هو كاس، ولو كونت اللي في الكريدي هو بنك، وبنفس الثمن. يعني 5000 درهم مسجله في الديبي هي 5000 درهم اللي مسجله في الكريدي. دونك في كل اوبيراسيون لو توتال ديبي كيساوي لو توتال كريدي. داكوغ. في لو ليبيلي دابا باقينا لو ليبيلي. شوفوا شنو درنا في لو ليبيلي. طبيعه يعني انا مثلا غادي نقرا هاد لو جورنال، نقرا هاد لوبيراسيون، كنقرا اليمونطاسيون كاس باينه. دونك هنا فهمت بلي لونتربريز خرجت فلوس من لا بنك باش تاليمونتي بها لا كاس. شيك نيميرو 25. دونك نهار مثلا بغي نعرف كيفاش درنا حتى اليمونتينا هاد لا كاس، يعني واش خرجت فلوس من لا بنك مثلا بشيك، ولا خرجتهم بكارت بونكير، ولا كنلقى في لو ليبيلي شيك بونكير، يعني شيك نيميرو 25. دونك انا متيقن بانه هاد الفلوس هادو خرجوا من لا بنك بشيك، ماشي بشي طريقه واحده اخرى. دونك فهمتوا الاهميه ديال لو ليبيلي. دونك هذه لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الثانيه كتقول اشا دان لو دو مارشانديز. دونك غادي نمشي نشوف عندي لاشا دو مارشانديز، دونك غادي نسجلها في الديبي، بمعنى ان لو كونت ديال المارشانديز تزادت القيمه ديالو، يعني انني شريت دي مارشانديز جداد. دونك لي مارشانديز اللي عندي غادي يتزادوا، القيمه ديالهم غتزاد، بمعنى انني غادي نسجل اشا د مارشانديز في لو كونت ديبي، يعني في البلاصه ديال الديبي. هاد لاشا د مارشانديز منين جاوني الفلوس باش شريت لا مارشانديز؟ جاوني من لاكاس ومن لا بنك. لاكاس جبت منها 8000 درهم، ولا بنك 12000 درهم. التوتال هو 20000 درهم. دونك توتال ديبي 20000 درهم، توتال كريدي 8000 درهم زائد 12000 درهم هي 20000 درهم. ولو ليبيلي كيقول اشا د مارشانديز. دونك شنو هي لوبيراسيون؟ هي اشا د مارشانديز، لونتربريز شرات دي مارشانديز. دونك عندي هنايا لا ريفيرونس ديال لو شيك هو سي 89، ولا ريفيرونس ديال لا فاكتور هي فاكتور نيميرو 03. داكوغ. لوبيراسيون الاخيره هي ان لونتربريز باعت دي مارشانديز، باعت. دونك الفلوس منين جاونا؟ يعني منين جاو للشركه فلوس؟ جاوها من لا فونت ديال المارشانديز، من لونتربريز باعت سلعه، دونك من تما جاو الفلوس. هاد الفلوس اللي جاو فين مشاو واحد القسط منهم مشى لاكيس، وواحد القسط اخر باقي عند الكليان، يعني باقي اكريدي مازال كاين عند الكليان، غادي من بعد غادي يعاود يخلص على حسب الاجل اللي اتفقوا عليه، اللي اتفقت عليه لونتربريز مع هاد لو كليون. دونك عندي فونت دو مارشانديز في الكريدي باردون، في لو كريدي لو نيميرو ديال لو كونت هو 7111، لو مونطون هو 26000 درهم. داكوغ. عندي كاس، يعني الفلوس اللي خدات لونتربريز اون اسبيس هي 10000 درهم، واللي الباقي عند لو كليون اللي كنسجلوه في لو كونت 3421 كليون اي كونتو راتاشي بقات 16000 درهم. دونك لو ليبيلي هنايا فونت دو مارشانديز، دونك باينه. دونك ها هي عندي هنايا
دونك يمكنني نزيد هنايا vente de marchandises. vente de marchandises. Donc vente de marchandises, facture numéro 26. Donc هكذا كنديروا l'enregistrement ديال les opérations comptables في لو جورنال. دونك هذا درس كيبان لي ساهل بزاف. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه، غير بواحد شويه ديال لا براتيك غادي دغيا غادي تعودوا على لونغيسترومون ديال لي زوبيراسيون في لو جورنال. دونك كنتمنى ان الدرس يكون بسيط، فهمتوه مزيان، و نتشوفوا مره اخرى في درس اخر جديد ان شاء الله. السلام عليكم.